واحد من أهداف ثلاثة حقق من خلالها منتخب مصر فوزه التاريخي الأول في كأس العالم، ويقترب بإذن الله تعالى من التأهل الأول تاريخيا في كأس العالم إلى الدور الثاني بعد مباراة كبيرة قدمها أمام منتخب نيوزيلندا. تم اختيار صلاح ليكون رجل هذه المباراة وأفضل لاعب فيها بعد أن سجل وصنع في هذه المباراة. هو الشوط الثاني بتاعته محمد المساحات وجدت، استخلاص الكرة بقى أسرع، عشان كده الوصول لمرمى نيوزيلندا بقى أسرع وأسهل نوعا ما. وهو زي ما قلت هو بيحب يروح ناحية اليمين، لأن هو بيبقى بيخش لعمق الملعب، بيبقى فيه سلاسة في لعبه. طالما في قدامه محطة أساسية زي زيكو اللي عمل معاه، كان عمل مميز بالنسبة للفريق. الشوط الأولاني من نسيان، وكويس إن الكابتن حسام اداهم دش، وده بان في الشوط الثاني. شوف يا كابتن محمد إيقاع الكرة بقى عامل إزاي، بقى سريع واستغلال الأطراف. كروس حلوة قوي من محمد غني. حتى العرضيات مستواها كابتن متوسط المناسب. أيوة. في الهدف الأول في الهدف الثالث حتى الركنية. وبعدين راح للتيشيرت الأحمر مش للتيشيرت الأبيض، لأن المساحات كانت واسعة. هنا بقى خطورته بتظهر. هذا هدف جميل. تظهر في اليمين قدامه واحد ال1 2 عملها له كعبه حلوه قوي. زيكو فكرنا بزيكو بتاع البرازيل. فزيكو سجل هدف وصنع الهدف الثاني لصلاح. بعد كده الهدف من كره ثابته من ضربه ركنيه معموله كويس على الاولى، وتعامل معاها تريزيجيه كويس. فشوط ثاني توجه الفريق بالفاعليه والثلاث اهداف. كان ممكن يسجل 4 و5. وحتى التغييرات حلوه بتاع الكابتن حسام. اهم حاجه انا قلت يغير، لازم يغير بين الشوطين. هو غير في مراكز اللعيبه. صحيح. هو غير في مراكز اللعيبه، خلى زيكو مع صلاح في العمق، جاب امام على الجهه اليمنى، حط مرموش ناحيه الشمال. بقى ايقاع الكره سريع، الايقاع بتاع الكره يا كابتن محمد سريع. مهند ومروان ما بقوش يمسكوا الكره كتير، لانه بقى عنده محطات اساسيه بتاعته على الجناب وعلى الاطراف. فتروح الكره من الشمال لليمين، التانيين نيوزيلندا منتخب نيوزيلندا يرحل، تبقى المساحه موجوده، لان انتشارهم العرضي ما كانش كويس، تيجي الكورسات العرضيه ويبقى في المساحات في العمق. اعتقد اداء كبير بالنسبه للفريق وفاعليه وبشخصيه. احنا بدايه الاستوديو لما تكلمنا عن احتراف مصريين في اوروبا، انت قلت ايش؟ احنا ايش؟ عاطفيين. خلينا نستمع لعواطف جياشه ربما في حديث كابتن حسام حسن مباشره بعد هذا الفوز التاريخي لمصر عن نيوزيلندا. كابتن حسام، الفوز الاول في تاريخ منتخب مصر، احساسك ايه؟ وصف لي شعورك في اليوم ده. احساسي هو احساس الشعب المصري اللي انا منهم اللي انا بحبهم، اللي هم اللي جم هنا واللي في مصر وسهرانين. الاستاد انا كاننا في مصر، الجماهير كاننا في مصر، وقلت اللعيبه احنا بنلعب في مصر. الاستاد مليان، استاد القاهره. انا بشكر كل جماهير الشعب المصريه، وبشكر كل الشعب المصري اللي قاعد بيتفرج، الغلابه اللي موجودين والطيبين والستات والولاد والرجاله واولادي ومراتي وكل الناس. يعني الحمد لله ان هم فرحوا. الحمد لله. مين صاحب الفضل الاول في النجاح ده يا كابتن حسام؟ ربنا، ثم خدنا بالاسباب، ثم الشعب المصري اللي بيثق فينا، واللي هو عنده ايمان بفرقتنا وعنده ايمان بالجهاز الوطني. بشكر اللعيبه وبشكر الجهاز الوطني، الكباتن كلهم، الكابتن ابراهيم والكابتن طارق سليمان، الكابتن عبد الواحد وسعفان ومراد محمد مراد، كل الناس وكل الجهاز الطبي، كل وليد بدري اللي هو وكابتن ابراهيم عاملين حاله. يعني كابتن ابراهيم عامل حاله من النظام، الاحترام من اللاعبين والجهاز وكل حاجه. الف مبروك يا كابتن حسام. استمعنا الكابتن حسام حسن مدرب المنتخب المصري متحدثا بعد نهايه المباراه